ثناء. سبحانك اللهم، سبحانك اللهم، سبحانك اللهم، وبحمدك، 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 وتبارك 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 اسمك، مك مك، وتعالى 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 جدك، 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 ولا إله، ولا إله، ولا إله غيرك، غيرك، غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك.